السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع مليح، ان شاء الله تكونوا كاع غاية. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. اذا كان يعجبكم المحتوى تاعي معليش تخلوا لي اشتراك في القناة وتخلوا لي اعجاب اذا عجبكم الفيديو. الفيديو تاع نهار اليوم درته على هذا الشامبو اللي داير حاله في مواقع التواصل الاجتماعي واللي هو Kaliderm ب l'avocat بالافوكادو. صراحة البنات انا هذا عندي يقولوا شريته قدام رمضان. اليوم شحال رانا؟ اليوم رانا 17 يوم في رمضان، وانا نغسل شعري تقريبا كل 3 jours نغسل شعري، تما بدات تبان النتيجة تاعه. صراحة البنات قالك cheveux très secs ou frisés. انا البنات شعري ناشف بصح ماشي حرش، جاف بصح رطب، ما باليش كيف غير ناشف رطب بصح ناشف، بصح هكا نبغي ندير له بزاف les soins، نبغي ندير له les shampoings اللي يخرجوا عليه، لاخاطش ماشي اي شامبو يخرج عليه. صراحة البنات انا نجرب فيه، راهم كاتبين shampoing deux en un، يعني shampoing و soin، يعني غسول للشعر ويعني فيني علاج للشعر. شي هذه l'avocat et beurre de karité، يعني beurre de karité، زبدة الكاريتي هذه مانيش عارفة هي. صراحة البنات هايل هذا الشامبو والله العظيم. اذا خاصك هكا شامبو شعرك ناشف وخاصك شامبو اللي يخرج عليك واللي يكون هكا ثمن تاعه مناسب، والله العظيم يا البنات روعة هذا للشعر، عطاني نتيجة هايلة بزاف. انا كنت نغسل ب TRESemmé ومن بعد بدلته direct، ما على باليش من غير من بدلت الشامبو ولا، بصح صراحة نخرج على شعري بزاف بزاف. شوفي رجعه خفيف خفيف لدرجة ما تخيلوهاش، يغسل مليح الشعر، يرغوي مليح الشعر، ديري غير خطره ولا زوج بزاف. ما راكم تشوفوا الحجم تاعه كبير، كما راكم تشوفوا مناسب، قادر تشري كاع انتي والعائلة تاعك وتغسلي به. قلت لكم شوفوا ما ينشفش الشعر، ما يزيدش فروه الراس، ما يديرش القشرة، ما بحالك البنات والله العظيم. لا صراحة روعه هذا الشامبو، فيه واحد المميزات تلقاهم غير في les shampoings الغاليين اللي يجيبوهم من الخارج. صراحة نقول لكم منتوج جزائري بهذا النوعية قليل قليل بزاف البنات. صراحة قلت لكم باللي هايل للشعر، قال لك بزيت الافوكادو، ها وين الشامبو Kaliderm بزيت الافوكادو وزبده الكاريتي. قال لك ان شامبو زيت الافوكادو Kaliderm يطهر بلطف شعرك وبعيدا عن مرونته الحيوية، يحمي الشعر. صح طريقه الاستعمال كما كنتم تعرفوا البنات، عادي normal ديري مع شوية ماء. صراحة البنات والله لا مليح بزاف بزاف بزاف، وتكون الحجم تاعه كبير. شحال هذا؟ 500 مليلتر. شوفوا البنات بزاف كبير وبزاف يشد لك، يعني لو كنتي تغسلي وحدك مليح. وفاني 0%، شوفوا راهم دايرين سيليكون، يعني 0% سيليكون، 0% بارابين، و0% colorant يعني ملون، و0% سيليكون، 0% بارابين. كما نعرفوا هذو مواد مسرطنه normalement. صراحة البنات كما قلت لكم انا تجربتي الشخصية هايل. ما نقولكمش وقف التساقط ولا والله ما على بالي، خاطر انا في ذاتي مانيش مقتنعة بلي غير شامبو واحد اللي يعني يمنع التساقط ولا يدير التساقط، خاطر التساقط شعر فيه بزاف بزاف اسباب، منها الهرمونات، منها مهم بزاف البنات. قلت لكم عجبني بزاف، يغسل الشعر مليح، يشوفوا ريحته شابه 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 بزاف. صراحة انا اتيروني les produits اللي ريحتهم شابه، هذا ريحته تهبل، تقعد في الشعر، شعرك يقعد حتى النهار الزوج الثالث تحسي بالنقاوه. صراحة بندير لكم فيديو مفضلاتي تاع رمضان، هذا من اول مفضلاتي لهذا رمضان. قولوا لي البنات، انا قلت لكم هضرت لكم على تاع الثوم، دروك هنا هضرت لكم على تاع l'avocat. يدير normalement هذا 40,000 45,000، يعني السعر تاعه في المتناول، يعني مقارنة مع الحجم تاعه وشكل تاعه فاني شباب بزاف. صراحة شامبو. شامبو محلي معايير اجنبية، معايير عالمية. ان شاء الله نتمنى من هذه la marque تاع Qualiderm تقعد شاده في هذا النوعية تاع المنتج ان شاء الله يا ربي. وانا ندير معاه السيروم تاعه، السيروم تاعه راني جربته غير مرة، كنت ندير Top Magique اللي حكيت لكم عليه في واحد الفيديو، وصراحة كان خارج عليا يهبل. Qualiderm ما نهضرش عليه دروك، ما نهضرش ما نحكمش عليه، بصح ندير لكم فيديو عليه لا كان مليح ولا ما كانش مليح عادي البنات، نقول لكم الصح. ايوا انا كي كمل لي Top Magique بغيت نسيي Qualiderm يعني مع الشامبو تاعه. انا بالنسبة l'après-shampoing ندير غير هذاك هاواي، قلت لكم خاطش مزيت وعلامة يخدم الشعر علامة. انا بغيت نقول لكم واحد الملاحظة، انه هذا الشامبو اول مرة نغسل به كنت من ما شريته وين ما نبغي نغسل ندير ماسك قبله، ماسك طبيعي تاع البيض ولا زيت زيتون ولا كم تعرفوا. ايا وليت نقول بالك النتيجة تاع الماسك مع الشامبو هي اللي راهي كيما هكا، بصح خطره التالية غسلت غير بالشامبو وحده هي ماشي نفس النتيجة، خاطش les soins مهمين بزاف للشعر. بصح صراحة البنات يغسل مليح الشعر. اي شامبو تستخدمي لازم تستخدمي معاه les soins تاعه. نتيا فاني ديري غير وحدك، كاين صوالح غير مواد بسيطة حتى نشاركهم معكم. اذا كنتو هذا كان هو المنتج تاع نهار اليوم البنات، اذا كنتو استفاديتو خلوا لي اعجاب على الفيديو، ولا كنتو جربتوه ولا كان خرج عليكم ثاني قولوا لي، لا ما خرج عليكم ثاني قولوا لي، عجبكم قولوا لي، ما عجبكمش ثاني قولوا لي. انا هنا نتقبل الاراء تاعكم بكل احترام، وثاني كاش معلومة نسيتو نقولها ولا كاش سؤال خلوه لي في خانه التعليقات نجاوبكم عليه. كان هذا هو الفيديو تاعنا اليوم البنات، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا تفاديتوا. هذا منتج جديد وراهم يهضروا عليه بزاف، بها بغيت ندير لكم عليه فيديو. وبسلامه البنات، الفيديو الجاي ان شاء الله.